الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا فنشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله خصوصا على الإمام الهمام أفضلهم وأعدلهم وأحلمهم وأشجعهم أمير المؤمنين وإمام المتقين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا إياكم بذكر الحكيم إنه هو التواب الرحيم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين.